بسم الله وتوكلنا على الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم اخواتاتي؟ كلشي بخير؟ صحتكم لاباس؟ من ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كالعادة بديت معكم الفيديو من الصباح. هنايا هنا راه شي باقا ما وصلت 7 الصباح. صافي هنايا تنوجد ليا في الطيار ديالي بعد كل شيء، ما كل واحد مشى، اللي مشى للمدرسة واللي مشى للخدمة. الحمد لله والشكر لله. بعد من الانسان تيصبح بصحيحته، هذاك هو الفضل والاحسان. درت ليا هذا النهار ما درت ليا كويس ساعتين، ودرت واحد البيضة بوحدها. قلت انا ما فياش ما ياكل، ولكن واخا هكاك تنبزز على راسي باش الانسان الفطور راه مهم. صافي من بعد انا ملي غنساليو داكشي غادي نشرب، ندير قهيوه ضروري من ديك القهوة الكحله. ايوا هادشي اللي كاين هنايا. يعني حطيت فطوري نفطر على خاطري. هادو من الحوايج اللي خاص الانسان كله يولي كل واحد يولي يديرها، خصوصا حنا النساء. تدخل الكوزينة ولا سير الخدمة وجي عاود الكوزينة، راه الله يكون في العوان. وصافي صافي هنايا غادي نفطر. وضروري الا عندكم اختي المكملات الغذائية ما تنساوهمش، ولا ما عندكمش حاولوا تاخذوهم، بحال داك البريبوليس، بحال غداء الملكات، بحال الفيتامين دي اللي في اوروبا وداك الشيء راه تيكون البرد. المهم هادشي اللي كاين. انا فطوري غادي نشارك معكم وغادي ندير معكم واحد شوية بنصيب شوية الحوت في الطاجين، وخاصني الملحة. غادي نخرج نتقدى ولا جات شي حاجة راه غادي نشاركها معكم. وهذا الشيء اللي كاين. ان شاء الله نتمنى ان شاء الله الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش من الدعم والاشتراك في القناة. جزاكم الله كل خير، ونتلاقاو ان شاء الله مرة اخرى، ونخليكم مع الفيديو وفرجه ممتعة. هنايا بغيت ندير واحد الطواجن ديال كوارات الحوت عادي، ماشي شي حاجة. المهم انا وجدت كل شيء باش ما نبقاش نطول عليكم. هنا طحنت السردين، درت معاه المعدنوس، وهنايا درت المعدنوس ودرت الثومه قطعتها هنا في الطواجين، ودرت شوية ديال المطاشه. هنا غندير التوابل، هنا غادي ندير الكمون. الكمون نديرها في السردين، ما غاديش نديرها في الطاجين. درت الكمون، ندير هنا شوية البزار في السردين، وهنا شوية البزار في الطاجين. ايوا التحميره تنخلص السردين ونشوف الا خصات غادي نزيدها. صافي وغادي ندير الملح، ندير شوية هنا. تعرفوا السردين تيكون مالح، غير هنا عندنا السردين راه ما مالحش. صافي انا راه ما تنديرش في السردين السكينجبير ولا سميتو الكركم، اللي بغى يديرو يديرو، انا ما غاديش نديرو. هنا غادي ندير الزيت، عرفتوا الحوت. هنا غندير واحد القطاره باش ما يجيش يلصق في اليد. صافي غادي نشعل على الطاجين، غادي نديرو هنايا الزيتون والحامض. صافي غادي عندي الزيتون شوية مار. صافي غادي نديرو حتى هواية هنا هكا، وغادي نخلي هذاك الشيء يتقلى مزيان، وغادي نخلط هنا ونتلاقى. هنا راني زدت واحد المعلقة ديال الفلفله مطحونه، هذه كناخذها عند الاتراك، راه ولات تتباع حتى في المارشيات هنايا. كاين قراعي اللي فيهم هي الفلفله ما فيهمش سميتو هذه، ولا ما عندكمش طحنوا واحد شوية الفلفله حمراء مع سميتو مع السردين. انا للامانة قلت بغيت نوريكم كلشي اللي درت انا في السردين، ونسيت ما قلت لكم الثومه راه طحنتها مع السردين. صافي هانتوما هاد الطاجين خليتو تقلى على خاطرو مزيان. غادي نزيد نضيف عليه دابا واحد شوية الماء، وغادي ندير السردين حتى هويا خلطو واجد. ما درتش فيه الروز حيت انا ما غاديش ندير هنا الفلفله حلوة، تعجبني انا السردين بحال هكا مع الزيتون ما يكونش فيه الروز، ولكن اللي بغى يديرو يديرو ماشي مشكل. عندنا هنايا شوية الماء، صافي نخليه حتى يغلى، عاد غادي نبدا ندير السردين. صافي هنا يعني كملت دوك الكويرات، درت فلفله حارة هاد الطويلة، هادي ما حراش بزاف وهادي تتشوينيت، وغندير هنايا واحد الورقة سيدنا موسى. صافي حتى غادي يقرب يطبع، بصح ما تياخذش الوقت، مع ما فيه والو، فيه الزيتون، الزيتون جا انا سالقاه، غنخليه يتشرب شوية وعاد ندير عليه واحد شوية الحامض باش ما يطلقش ليا فيه المروره. صافي ها هو الطاجين طفيت عليه، انا راه حتى الاخر عاد كندير الحامض حيت ما كيتكالش، انا درتو هكا ملي غادي نسد عليه غادي ترجع ليه السخونيه وغادي يطلق داك الحامض. صافي ها الطاجين ديالنا واجد، ما تنخليش فيه اللي بغى يخلي فيه المرقه، اللي بغى يدير فيه خضرة راه يديرها، هادي راه داكشي اللي كندير انا كنشاركو معاكم. هنايا على ما يطيب لي داك الطواجين، يعني الخبز كي كنقول لكم راه ما كنقولش هانتوما راه يلاه جبدتو من الفران، كنبقى دير ليا الخبز شفتوا بالطحين اللي فيه النخاله، هانتوما والله جبدتو من الفران. شفتوا تيجي هائل. ايوا صافي غادي ندوز ان شاء الله نكمل دابا. ملي ندير نتسنى الطواجين تاع الكواري يطيب. نسيت نشارك معكم هانتوما هاد الشوفان راه جابوه في الليدل، هانتوما integrale زوين، اللي بغاة راه كاين في الليدل، ما واصلش شي 65 سنتيم، نص كيلو. مشيت تقديت، كانت خاصاني الملحة وليت جايبه معايا 70,000 حاجة. المهم تركت المغربي، جبت هاد الخميره ما لقيتش الكبيرة، جبت هاد الصغيرة. جبت كسكسو فكرت بانه خاصني هذا، وجبت هذا ديال البلبوله تاع التريه. جبت هاد القهوة ديال الماكينة ديك اكسبريسو. جبت هاد مطشه الحك، جبت هاد الخبز تاع التوست ما فيه والو ها ايوا. وجبت هاد السكوتكس هذا ديال كلينكس، وجبت هاد جوج باكيات الملحة حيت ملي كتخصني. و شوفوا اختي اش لقيت، اول مرة تنشوفو الا كنتو عارفينو. شوفوا كسكسو ديال اسمو تاع زريعه الكتان، ناري ناري على التلفه. هانتوما كسكسو تاع زريعه الكتان في النصيب، والله ما عرفت والله تن بلاتي نقول لكم. هانتوما اختي راه مصيف في ايطاليا، ها شفتوا ايطاليا. هانتوما couscous di semi di lino غني بالاوميغا 3، خديت منه دار شي 2 الاورو داير قل 250 غرام. هذا صافي تلاقيت مع واحد الحبيبة بحال وجهكم، جازت العود من المغرب، ذوقاتني الله يعطيها كل خير. صافي هادشي اللي كاين، هادشي.